الا دينا كاس العالم اش غيوقع في المغرب؟ اش غادي يوقع؟ غطيح الشتا بزاف والشغاد بزاف والمعيشه غادي ترخص. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم اخوتي فيديو جديد كما العادة معكم علاء رضا فلوق. اليوم غادي نشوفوا ردة الفعل ديال الناس بالزنقه، يسولوهم الى المغرب دا كاس العالم اشنو غادي يوقع. الا دينا كاس العالم اش غيوقع في المغرب؟ المغرب كله غادي ينسى غلاء الاسعار وغنساو كلشي. صراحة كنتمناو، لانه هو المنتخب العربي الوحيد اللي وصل للربع النهائي، وكنتمناو ان شاء الله من القلب الخالص زعما صراحة كندعيو معاه باش يوصل ان شاء الله لكاس العالم ويديه. غادي تكون فرحه عارمة ان شاء الله، وغادي تحل علينا بزاف ديال البيبان ان شاء الله الرحمن الرحيم. كنتمناو ليه الفوز ويجيب لنا الكاس، وان شاء الله الرحمن الرحيم غادي يولي المغرب. غادي نقول لك راه شي حاجة ما كايناش، حنايا وصلنا غير لهذا الشيء. شنو درنا الا وصل لكاس العالم؟ ما عرفش، انا ما عرفاش المغرب شنو غيكون فيه. شي حاجة انا ما كنتخيلهاش، لان شي حاجة اكثر من الخيال، شي اسطورة هذه راه ماشي. كنتمنى لهم الخير، كنقول لهم bon courage. الا دينا كاس العالم اش غيوقع في المغرب؟ اش غادي يوقع؟ غطيح الشتا بزاف والشغاد بزاف والمعيشه غادي ترخص وبنادم غادي يفرح وكل شيء غيبقى يهضر، غيبقى ياكل ديك الساعة الهضرة ديال كاس العالم. المغرب دا كاس العالم، المغرب دا كاس العالم، هي اللي غادي تشبعوا وهي اللي غتوكلوا وهي اللي غتعيشوا. الا دا المغرب الشعب غادي يفرح، ولكن الا فرح اش من مورا الفرح؟ راه كاع الدول اللي لعبنا معاهم واخا خسروا راهم هانيين في المعيشة ديالهم، في الحياة ديالهم. هذه غير لحظة، هذا بالون منفوخ، هواية كتلعب ما بين جوج دول، اللي ربح وهي هذيك ال passion ديال الكره، فيها الربح وفيها الخسارة. مادام كاس العالم عنده واحد وزن، واحد قيمة، يعني واحد الاعجاز، واحد المعجزة ديال انه الا ربح المغرب راه غادي يبقى يتكلم عليه العالم كامل، على ان دولة افريقية، رغم ان اللعابه اللي كيلعبوا في جميع الفرق الاوروبية وعندهم وزن وعندهم مستوى وعندهم واحد يعني معروفين في السوق الكروي والرياضي. فرغم ذلك ما غادي يوقع حتى شي حاجة، غنبقاو نهضروا واحد الاسبوع، واحد الاسبوعين، ربما كاع نبداو فيما تكون شي تظاهرة رياضية كروية ديال كره القدم غنقولوا بلي المغرب، او بعض الدول غادي تهضر، ربما غادي يديروا ريبورتاج على المغرب، فين كاين المغرب، اش عنده من بنيه تحتيه، شكون هو الرئيس ولا الملك ديال البلاد، اشنا هي العملة ديالو، اشنا هو الاقتصاد ديالو، كيفاش كيساير الشعب ديالو، كيفاش كيهضر مع، كيفاش كيساير يعني المنظومة الاقتصادية ديال هذا الشعب هذا اللي ربح، اللي دا كاس العالم. وفي الاخير غادي يعرفوا باللي انها مجرد كرة القدم، انها مجرد لعبة، وغادي يرجعوا غادي نبقاو عاديين. كنتمناو في بلادنا الخير، كنتمناو يكون البترول في المغرب والغاز ويعني بعض المآثر لان تخلينا نستافدوا منه، ويستافد منه الشعب، باش يستافد الشعب ماديا، وبخصوص الناس المحتاجين والفقراء، ويعاونوا الدولة، تعاونهم الدولة تعاونهم. الا دينا كاس العالم اش غيوقع في المغرب؟ بالنسبة شنو غيوقع في كاس العالم، هذه اول حاجة كانت مفاجاة وفرحه اللي ما كانتش متوقعه. donc كما قال السي وليد الركراكي بان نديروا حسن النية ونثيقوا في الدراري ديالنا. donc انا بالنسبة لي احسن جيل داز في الكره المغربية هو هذا الجيل هذا، يعني عنده طموح، عنده اراده، حس بالشعب ديالو، بالوطن ديالو، بكل شيء. ان شاء الله كيف ثقنا فيهم ودزنا ان شاء الله مازال غنثيقوا فيهم وغادي ندوزو ان شاء الله لكاس العالم باذن الله. علاش لا؟ donc حنا ثقنا في جميع المكونات ديال المنتخب و le staff ديالو. الحمد لله كان عندنا احساس بان ولد الركراكي في المكان المناسب، وفعلا هو في المكان المناسب، وباذن الله غادي نحققوا المبتغى باذن الله ان شاء الله. الا دينا كاس العالم اش غيوقع في المغرب؟ وما عنده ما يوقع صراحه. اللي غادي تكون هي غادي تكون فرحه كبيرة اللي تقدر تدوم تقريبا واحد اسبوع اسبوعين، فمن بعد راه ما غادي تغير حتى شي حاجة في هذه البلاد، لانه البلاد صراحة ما خاصهاش كاس العالم، خاصها بزاف ديال الحوايج، منها الصحه، منها التعليم، منها. القضاء تا هو خصو يتصلح شويه، منها من هاد الزيادات اللي كنشوفوا صاروخيه اللي كيعاني منها كل شيء، لدرجة انه المشاكل الاقتصادية ولات هي كاس العالم دابا صراحه، ماشي كاس العالم بحد ذاته. كاس العالم غتاخذوا انجاز كي قلت لك غتفرح به اسبوع اسبوعين، من بعد راه ما كاين حتى شي حاجة جديده. لانه حنا اللي كنتمناو لكاس العالم ديالنا هو انه هاد البلاد تصلح وتقاد وتولي بلاد اللي نفتخروا بها، سواء داخل المغرب سواء خارج المغرب. الا دينا كاس العالم اش غيوقع في المغرب؟ غيفرح الجمهور كامل ديال المغرب والشعب حتى هو غيفرح. دابا تأهلنا الربع النهائي، خرج الجمهور كامل رغم غلاء الاسعار وداك الشيء غالي. المغرب راه فرح، لا دينا كاس العالم راه شي حاجة اخرى عاوتاني، غيشوفوا الاخرى. من الاحسن يدخلوا الاتحاد الاوروبي، من الاحسن المغرب حيت راه واحد ال niveau طالع دابا ديال اللعابه راه بزاف، راه هربان. الا دينا كاس العالم اش غيوقع في المغرب؟ غنفرحوا غنفتخروا ببلادنا والمنتخب ديالنا عالميا. الا دينا كاس العالم اش غيوقع في المغرب؟ واش يوقع؟ يوقع le refus dans tout le monde كاع، ماشي غير في المغرب، à travers le monde، et bonne chance.